Cette émission vous est présentée par Banque Populaire. Banque Populaire, كنعيش الحدث. السلام عليكم، حنا في épisode جديد ديال Festival de Cannes وحنا actuellement في تماره. جينا نسولوا المغاربة على بعض الاسئلة ديال la finale ديال 2004. خليكم معنا. السلام عليكم، شكون معنا؟ معك حنان. من اين مدينه؟ مدينة تمارة. انت مستعده؟ نسولك ثلاثة الاسئله، اللي جاوبتي عليهم ثلاثة صحاح تربحي معنا واحد ال bon d'achat ديال 500 درهم مهداة من la Banque Populaire. مرحبا مرحبا. السؤال الاول، اعطيني ثلاثة ديال اللعابه اللي كانوا في ال finale ديال 2004، ثلاثة لعابه مغاربه. ما عرفتش. شكون معنا؟ معاك مهدي. من اين مدينه؟ من الرباط اخويا. انت غنسولك ثلاثة الاسئله، اللي جاوبتي عليهم ثلاثة صحاح تربح معنا واحد ال bon d'achat ديال 500 درهم مهداة من la Banque Populaire. مرحبا اخويا. السؤال الاول، اعطيني ثلاثة اللعابه اللي شاركوا في ال finale ديال 2004، ثلاثة اللعابه مغاربه. كاين الشماخ، المختاري والركراكي. معلم. السؤال الثاني، شكون اللي ماركا في ال finale ديال، شكون اللي ماركا البيت ديال المغرب في ال finale؟ المختاري، كاين المختاري. معلم. السؤال الاخر، ركز معايا مزيان، شنو كان الرقم ديال وليد الركراكي في هذيك la période مع المنتخب؟ deux واقيلا. معلم، félicitations، ربحتي معنا واحد bon d'achat ديال 500 درهم مهداة من la Banque Populaire. الله يحفظك اخويا، شكرا. شي كلمة la العز، تهلاو في هاد الناس هاد التراب الدرجه، الله يسهل على كل واحد. شكون معنا؟ معك مهدي. من اين مدينه؟ من الرباط. مستعد تشارك معنا في واحد المسابقه؟ نسولك ثلاثة الاسئله، اللي جاوبتي عليهم ثلاثة صحاح تربح معنا bon d'achat ديال 500 درهم مهداة من la Banque Populaire. مرحبا مرحبا. السؤال الاول، اعطيني ثلاثة ديال اللعابه اللي لعبوا في la finale ديال 2004. عندك يوسف حجي، جواد الزايري، وليد الركراكي، المختاري، فهمتي، كاين. معلم. السؤال الثاني، شكون اللي كان ماركا في ال finale ديال 2004 ضد تونس؟ ضد تونس، الطيط العجيب، المختاري. معلم. السؤال الاخر هو وليد الركراكي، شنو هو ال numéro اللي كان كي porter مع المنتخب؟ les numéros، je pense، ما عرفتش، يمكن ال 4، 22، شي حاجة بحال هكذا، ما عقلتش مزيان، ما عقلتش مزيان. ال 3 يمكن، ال 3، نقولوا 22. كنتي قريب، هو ال 2 ولكن كنتي قريب. المرة الجاية ان شاء الله. اسمح لينا، شكرا. كون معنا؟ نجاة. من اين مدينه؟ تمارة. مستعدة تشاركي معنا في واحد المسابقه؟ نسولك ثلاثة ديال les questions، اللي جاوبتي عليهم ثلاثة صحاح تربحي معنا bon d'achat ديال 500 درهم مهداة من la Banque Populaire. مرحبا. السؤال الاول، اعطيني ثلاثة ديال اللعابه اللي كانوا مع l'équipe nationale في la finale ديال 2004. Finale 2004، je crois، المهم ماشي sûr sûr، mais je crois c'est ركراكي، حجي، المختاري. Bien joué، bonne réponse. السؤال الثاني، شكون اللي كان ماركا في ال finale ديال 2004 ال but ديال l'équipe nationale؟ Je crois المختاري. Bonne réponse. اخر سؤال هو شنو كان الرقم ديال وليد الركراكي à l'époque مع l'équipe nationale؟ Deux. Félicitations، ربحتي معنا bon d'achat ديال 500 درهم مهداة من la Banque Populaire. ميرسي يا ولدي، c'est gentil، و merci pour تا la banque، وشكرا على هذه البادره، ونتمنى بحال هذه البوادر زعما اللي تكون بهذا الشكل تكون كثيرة شويه. شكون معنا؟ محمد تيساني. من اين مدينه؟ مدينة تمارة. انت غنسولك ثلاثة الاسئله، اللي جاوبتي ثلاثة صحاح غادي نعطيك bon d'achat ديال 500 درهم مهداة من la Banque Populaire. مستعد؟ سعد. السؤال الاول، اعطيني ثلاثة اللعابه اللي لعبوا في المنتخب، اللي لعبوا ال finale ديال 2004. Finale ديال 2004، هذا ما عرفتش السؤال. والو، ما جاك شي واحد؟ لا. اتفكر. 2004. اتفكر، تفكر مزيان، راه غادي ولا بدا غادي تلقى لي شي جوج ولا ثلاثه، ولا بدا تلقاهم. بوفال، لا. لا، جواب غلط، اسمح لي. السلام عليكم. عليكم السلام. شكون معنا؟ الله، معك السي محمد من مدينة الرباط. مستعد تشارك معنا في واحد المسابقه؟ نسولك ثلاثة الاسئله، اللي جاوبت عليهم ثلاثة صحاح تربح معنا واحد ال bon d'achat ديال 500 درهم مهداة من la Banque Populaire. مرحبا سيدي. السؤال الاول، اعطيني ثلاثة اللعابه اللي لعبوا في ال finale ديال 2004. ال finale ديال 2004 في تونس، ياك؟ كاين فهامي الحارس، كاين الشماخ وكاين الركراكي. معلم. السؤال الثاني، شكون اللي كان ماركا لينا في ال finale ديال 2004؟ المختاري. مريقل. بقى لينا السؤال الاخر هو شنو هو الرقم ديال وليد الركراكي à l'époque في ال finale ديال 2004؟ حكيمي ديال 2004، جوج. معلم، félicitations، ربحتي معنا واحد bon d'achat ديال 500 درهم ديال la Banque Populaire. شكرا بزاف، وشكرا للبنك الشعبي على هذه المبادرة هذه، وشكرا لل Banque Populaire. وشي كلمة المنتخب في finale. المنتخب ديما ديما مغرب، وان شاء الله الكاس تبقى في المغرب. ان شاء الله. هذا اللي كاين. شكرا. لا شكرا على وجهي. Cette émission vous a été présentée par Banque Populaire. Banque Populaire, كنعيش الحدث.